جمله هول. الناس كلها تروح الساحل، تروح سيجال، تروح مش عارف فين، انا اروح جمله، لازم اروح جمله ولازم اعمل منه شوبينج. بس جبت حاجات بجد حلوه قوي، لازم اوريكم انا جبت ايه سريعا بقى عشان هم عمالين يستعجلوني، يلا بحر يلا بحر. فهوريكم بقى بسرعه ايه الحاجات اللي انا جبتها. بصوا اول حاجه جبتها الستراز دي، انا بحبها بصراحه، لذيذه جدا، ساعات بنحتاجها في المدرسه وفي الاكتيفيتيز والكلام ده كله. وعموما فكره انها ديسبوزبل يعني لطيفه، وكانت ب 19 جنيه فهايله بصراحه. جبت ايه بقى كمان؟ هي اغلبها حاجات للبيت. جبت الماسك ده، انا كنت جبت واحد تاني من زهران بس مشكلته كانت انه ملزوق من هنا، لكن ده بمسمار، فكده فكره ان هو يتفك هتبقى يعني افتكر انه مش هيحصل يعني. ليه جبته خشب؟ لانه انا قررت انه المطبخ كله هخرج كل البلاستكس منه، خلاص مش هخلي فيه اي حاجه بلاستيك، وهرجع بقى كلها الحاجات الايه الى حد ما هيلثي يعني. ففكره الخشب بالنسبه لي دلوقتي بقت خلاص الجو تو يعني. جبت جلو ستيكس. ليه؟ لانه هيطلبوا مني في السبلايز كلها شهر او حاجه، فجبت جلو ستيكس لان لقيت سعرهم صراحه هبل قوي، فجبتهم فقلت واي نوت يعني. جبت ايه كمان هوريكم. انا مجرباه قبل كده، اسمه هيربل سنسز، هو تقريبا الدلق او حاجه مش عارفه، في حاجه مفتوحه هنا. anyway اسمه هيربل سنسيشن. اسمه هيربل سنسيشن. انا مجربه الشامبو ده، اتس اوكي يعني، عارفين اللي هو ايه، حاجه كويسه يعني. بس اللي عجبني بقى ايه، انه انا جبت الرينج كامل. الهير ماسك بس عشان بستخدمه كترايبود بصور بيه، جبت الهير ماسك وجبت كمان الليف ان مع الشامبو، الثلاثه كلهم مع بعض اقل من 200 جنيه، فطبعا ده برايس تحفه لحاجه يعني معقوله، عارفين اللي هو ايه يعني، مش فيري هاي كواليتي. انا في العاده في الهير ماسك والليف ان بستخدم شيسيدو، بس مشكلته ان انا بحس ان هو قوي قوي على شعري، في اوقات كده ببقى عايزه اريح شعري من البرودكتس القويه قوي دي، فبرجع بقى مثلا لحاجه زي كده. فكره طبعا ان هم بينكس ده مش محتاجين نتكلم عنها يعني. بصوا انا اصلا الطقم التقديم اللي عندي يعني، او الكاتلري اللي عندي يعني للضيوف لونها جولد، بس ما كانش عندي سيرف وير لونهم جولد، فلقيت دول عجبوني جدا جبتهم. حلوين بقى مثلا فور السالد، حلوين لو لوحدهم مثلا يتغرف بيهم رز او وات ايفر، لذاذ قوي. لو كنت لقيت اشكال تانية كنت خدت منها، بس للاسف ما كانش فيه غير الشكل ده، والشكل التاني بقى اللي هو شبه المصفى يعني بتاعت القلي وكده، بس انا مش محتاجه استخدمهم في المطبخ، انا عايزه استخدمهم للتقديم يعني، مش لعزومات كبيره قوي، بس عارفين حتى لو اهلي جم او كده يعني. وكانت الواحده ب 55، فطبعا اسعارهم تحفه. جبت بقى كمان البيت، لانه على طول المعالق ضايعه، الحاجات اللي احنا ديلي وير ديلي يوز يعني اللي بنستخدمها كل يوم على طول ضايعه وكده، فجبت المعالق دي ستينلس. بصوا ده الديزاين اللي عليها بسيط قوي كده، ما فيهوش اي حاجه خالص، والماتيريال بقى بتاعتهم تقيله وحلوه كده، فحاسه ان هي لذيذه قوي. الفكره بقى كمان ان سعرهم كان خطير، كانوا ب 52 جنيه، وده طبعا سعر انا ما بلاقيهوش ابدا في القاهره، فجبت منهم 6 يعني، حتى لو ولادي ضيعوهم او وقعوا او كده فخلاص مش مشكله يعني. بالنسبه لي خلاص دول بتوع الديلي يوز، فخلاص عادي يعني. بس فكره انه الماتيريال بتاعتهم تقيله وحلوه، وده نادر اما يعني، محتاجه ان انا ادور كتير قوي في القاهره عشان الاقيهم، لكن هنا لقيتهم على طول، دي حاجه بقى بصراحه حلوه قوي. اخر حاجه، بصوا بقى دي احلى حاجه انا جبتها في الهول ده كله بصراحه، دي اكتر حاجه انا متحمسه لها. انا بضعف قدام الاطباق بصراحه، انا عندي مشكله يعني، انا هقول لكم ان انا عندي مشكله، بس دول بقى بجد حلوين قوي. فكرت ان انا ابدل بقى الاطباق البلو بلانك اللي عندي، اللي انا كنت سايباهم يعني للضيوف وكده، هستخدمهم بقى في الديلي يوز، وهخلي دول بقى. بصوا مش عارفه انتوا شايفينهم ولا لا، بصوا شايفين الريم الاسود ده، شكلهم شيك جدا اصلا، تحسوا ان هم لايك زارة قوي، صح ولا انا غلطانه؟ بصوا يعني حاسه ان هم لذاذ قوي، القطر بتاعهم تقريبا 20 سنتي، هم يعني ينفعوا ديزرت، ينفعوا مثلا اكله صغننه، ممكن ينفعوا جدا فطار، لو عايزه مثلا اعمل تقديم لفطار او حاجه، فدول حلوين قوي. فكره ان هم بقى very basic white، وبس الريم بتاعهم اللي بلاك وكده، يخليهم يعني سهل ان انا اعملهم ستايلينج، فبصراحه عاجبني جدا. هم طبعا مش مصري،
وخامتهم بورسلين. وعايزه اقول لكم ازاي تعرفوا لو الحاجه دي فخار عادي او بورسلين، ان انتوا بتبصوا على الريم اللي ورا ده. شايفين الجزء اللي ورا ده اللي هو ما بيبقاش عليه الجليز الناعم ده، بيبقى شويه خشن. الجزء ده لو لونه ابيض مش بني بيبقى بورسلين، بتبقى الخامه بتاعتهم بورسلين. ولو فخار بتبقى الريم ده لونه بني. فطبعا بورسلين يعني هاير كواليتي والطف. بس حبيت بقى جدا شكلهم، جبت منهم 6. حسيت ان هم يعني ايه لذيذ قوي. انا لو جبتهم من زارا هوم او حاجه هجيبهم بارقام اكبر بكتير جدا، يمكن 10 اضعاف الرقم بتاعهم ده. بس والواحد كان ب 65 جنيه. فحسيت ان هم لذيذ قوي. حتى لما رحت عند الكاشير كان في طنط كده لذيذه قوي عجبوها جدا، وسالت الكاشير هم سعرهم ايه وكده، يعني اتحمست انها تشتريهم. بس هم بصراحه شكلهم فيري شيك، حلوين جدا جدا. وبس كده، ده كان الهول السريع جدا بتاعي. اشوفكم بقى فيديوهات تانية كتير، عندي حاجات كتير عايزه اصورها ليكم وافكار كتير انا قاعده كاتباها في نوتس. صحيح افتكرت انا كاتبه حتى، استنوا اوريكم النوت بوك اللي انا جبته اللي كتبت فيه ده، برده كان من ضمن الحاجات اللي انا اشتريتها لانه ده كان تحفه قوي برده. بصوا، خطير خطير، حلو قوي، عاجبني جدا كده. تحس ان هو سي سايد وبتاع، تحس ان هو فيكيشن قوي. كتبت فيه كل بقى الافكار اللي انا عايزه اعملها، وجبت كمان القلم ده. وكان برضو الاثنين اسعارهم عبيطه قوي، الاثنين مع بعض مثلا 50 جنيه ولا حاجه عبيطه جدا يعني. بس يا جماعه انا عندي سبب ان انا احب جمله. انا بحب فتح الله هنا في الساحل لانه فعلا بطلع منه حاجات بتفرحني كده، الصغننه، الحاجات اللي هي البسيطه دي. وبس كده، اجري بقى اشوف بقى موضوع البحر ده، واصور لكم كده ان اوتفيت تشيك، لان انا يعني متحمسه جدا جدا اللي انا لابساه النهارده ده، وليه قصه هتعرفوها في فيديو جاي. ومش عارفه هتقدروا تجس او تخمنوا يعني هو ايه ولا لا. بس هو انا صورته قبل كده، يعني ده الماتيريال دي انتوا شفتوها قبل كده. كانت عباره عن قطعه قماش كده، اشتريتها في هول من الهولز بتاعه العتبه، وما كنتش لسه خيطتها. فدلوقتي بقى انا خيطتها، فهنزل بقى ايه اصورها على البحر واوريها لكم. وبس كده بقى، استنوني بقى في اللي جاي. باي.